البنيون لازم يحضر في العيد، واليوم غادي نشارك معكم اللي درته. عجينته بنينه بزاف وشكله متميز. نجيب الوجدان بالحليب ونقطعها وندوبها ونزيد لها نقيطات زيت. وهنا جبت moule السيليكون الخاص بالكعك النقاش، درت فيه زوج طبقات نتاع الوجدان وخليته ينشف مليح. نفوت لعجينه البنيون واللي هي gaufrette مفتت، زدت عليه جوز محمص ومقطع خشين، قطايف محمصين، كاكاو، رشه ملح وشوية حلوة الترك. نخلط كاع هاد النواشف مع بعضهم. نجيب شوكولاطه طالي la nature من الوجدان ونوجدن بها البنيون، نزيد شوية زبدة طرية ونكمل اللم حتى نتحصل على عجينه قابله للتشكيل. وهنا وقبل ما نعمر البنيون في ال moule نجيب الوجدان البيضاء la Bianca وندير بها un fourrage في كل حبه من حبات البنيون، ومن بعد نبدا نعمر ال moule تاعي ونحطه في المجمد يشد روحه. تقدروا تستعملوا اي moule سيليكون متوفر، بصح بشكل كعيكعات جا بزاف شباب، حاولوا تجيبوه راه متوفر ورخيص. هاد البنيون كان اقتراحي لكم للعيد، وجدوه وجدنوه مع الوجدان. À la prochaine.